ادق بالنعال. شو يصير؟ من خرب ربك. حلو. ها؟ بس انا من خرب علي. بس في العالم. الو. انت السرسري مال الناصريه طلعت وجديد طالي هسه زين، ولا كستك كاتلك الوسخ بالضيم حالك ما جرالك الحمام هسه ما طاب له ها والوسخ كاتلك زين وانت فرخ زعطوط جاهل بطول ام الفلسين زين، وصيتك واصل للامة العربية ترتري ما ادري شنو، ولك اغسل رجليك زين، ودع ياك الحلبوس ما يا هو انت وين لقيت؟